السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. معكم ياسين، أتمنى أن تكونوا بخير. إذا كنت جديدا هنا لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. أتمنى أن تستمتعوا بالفيديو، هيا بنا نبدأ. خوتنا imaginez انت راك في بوطي، راك في وسط البحر وتلاقى مع ناس ثاني في الماء وحيينا ماشي ميتين، او معنا خونا زكي دوك يقول لكم. السلام عليكم خاوتي، لقينا عباد هكذا في الماء يا خويا يعوموا هكذايا، ولا marine جات تحوس عليهم déclaraw لهم خرجوا من la pointe هذوما، زيرة لدا ولا زيرة لدا، هيا قال لك ثقبوهم بالموس وما على باليش انايا ورموهم في الماء. هيا كي جزنا عليهم حنايا تشاتشي جزنا عليهم لقينا غير الجرجال يعيطوا يا خو ربي يخلقهم، وحنا في 20 بنادم يا في الليل في النهار في الليل جوه هذه 4 تاع الصباح هكذا والله يا كي démarrينا 4 تاع الصباح لقيناهم يعيطوا ويقول لك ربي اللي خلقهم يا ما امناش حنا. la marine خرجوا la marine دي signalاوهم هادو، خرجت la marine تحوس بصح ما كملوش حواسك فاهم، ما كملوش زعما يحوسوا عليهم صح، خلاهم في وسط البحر. عاودوا حنا كنا كي كانوا la marine نشوفوا فيهم عاودوا داروا la مدرك دخلوا جهة la مدرك تاع la مدرك خرجوا يحوسوا عليهم فاهم شاشي. هاي حنا كي جا normal جاتنا يا خو même لو كان زعما ما كانوش اسمو ما نقدرش نرفدوها. انت شو شحال كنتو فيكم؟ كنا 20 يا 20 بنادم يا في 5 cinquante فما 6 ولا زعما تقدر تطلعهم 5 cinquante يا خو. bon يقول لك l'essence bon بزاف يا لا بيها جينا ريجيم يا. وقبلها قلت لي كانت مراة ميته كانوا déclaraw. كي لحقت انا اسبانيا حكوا لي قال لي يا خو ماتت مراة وبنتها كانوا في الماء. هذوك ما شفناهم حنا، شفنا غير الجعيبات في الماء يا. وفي هذيك اللحظة كانوا ماتوا مراة وبنتها يا فاهم، وزوج كوما كي لحق قالوا لي زوج كوما ومراة بنتها ماتوا. ربي يجعل الخير ان شاء الله يا خوتنا. ما تريسكيش والله ما يا خو والله ما سهلة يا. شوف vrai ماشي سهلة الماء والله ما سهل يا تشاتي يا. ربي كي تدخل عالم الماء تاخذ تحصل روحك دخلت مثلث برمودا هكذا جنون خويا جنون حاجة صعيبة لي في الماء انا الجنون. شفت واحد الحيط واحد الجبال تشوفها بدا خلاص راك الحاق هنايا يماك هكا تشوفها تمشي في الماء يا خو بقوة الخوف حق ربي صعيبة تشاتشي والله ما سهلة يا. بصح وشنو يا خو قلبنا ميت في البلاد تسمى غير هرب يا، ما عندك واش تخاف ولا تموت وحده يا. ربي يجعل الخير، ربي يجعل الخير ان شاء الله خويا، ربي يوفق خوتنا وردوا بالكم، عرفوا مع من تروحوا، عرفوا مع من تخرجوا. كليكه ايوا كليكه كي تخرج اعرف التنظيمه شابه يا. كيما حنا خرجنا غير لتسيكتي لا حومه في ولاد حومه، نقول لك ما كاين زعما هذه تاع واحد parce que علاش يا خويا صراو ليكا في الفلوكه، شاك في الفلوكه تكون مارغريتو تكون نقول لك خاوه كاع خاوه 20 خاوه في فلوكه يصرى واحد la panique تصرى la panique تصرى la panique على بها الناس تدور في حوالها في الماء فاهم. ربي يا خو عفسه نقول لك صغيرة déchiqueta الحالة كيما زعما كيما حنا كنا في الفلوكه يا واحد يقول له ما تشعلش دخانك فاهم يصوتي فيه يا صح. ربي يا خو les paniques صغار هكذا يتقلبوا العباد يموتوا على جال عفسه صغيرة تلقى روحك في وسط البحر ميت ما على بالي وصعيبه يا خو والله صعيبة يا. الماء يا خويا والله ما ظنيته هكذاك انا كنت دايرو ساهل تشاتشي ماشي كنت دايرو تدخل نعرف نعوم عوام ايوا تقول شي ماشي زعما نخاف البحر ولا كان البحر ماشي ما تخافوش ولا بصح شنو عندي ديك courage مع البحر normal زايد déjà انا كابر في البحر يا سما يا خو تكلت على ربي خممت مليح يا خو خمم ما كاش الحل يا يا خويا هادو اول فلوكه تشاتشي l'équipe ربي يوفق ان شاء الله. عرفوا وقتاش تخرجوا évitez سيو فيزا خليكم بوطي سارع وربي يسهل ان شاء الله. السلام عليكم.